مروة كانت واحدة من الناس اللي بتعشق القطط بشكل غريب. لما لقت قطة صغيرة لونها أبيض وعينيها أزرق قدام باب بيتها قررت إنها تاخدها وتربيها. سمتها لوسي. كانت لوسي هادية ولطيفة في الأول، بس مروة بدأت تلاحظ حاجات غريبة. أول حاجة لفتت نظرها إن لوسي عمرها ما كانت بتنام، تفضل قاعدة قدام باب الأوضة تبصلها طول الليل، ولما تبص في عينيها تحس بحاجة غريبة. في يوم مروة كانت قاعدة بتتفرج على التلفزيون، سمعت صوت خطوات صغيرة في المطبخ، افتكرت إن لوسي هناك، لكن فجأة لقيتها قاعدة جنبها على الكنبة بتبصلها بنفس النظرة الغريبة. وفي يوم تاني كانت مروة نايمة وصحت على صوت القطة كان عالي جنب ودنها. لما فتحت عينيها لقت لوسي واقفة على صدرها ووشها قريب جدا. حست بنفس بارد على وشها، ولما حاولت تحرك ايديها لقيتها مش قادرة تتحرك، كأن في حاجة تقيلة ماسكاها. الموقف غريب. الموقف الغريب بجد حصل لما قررت مروة تسجل فيديو للوسي وهي نايمة في الكورنر المفضل ليها في البيت. لما شغلت الفيديو شافت حاجة ما تتنسيش أبدا. لوسي كانت قاعدة بتبص للكاميرا، لكن في الفيديو كان عينيها سودة بالكامل. لما قربت تشوف أكتر سمعت صوت حد بيقول اسمها من ورا الكاميرا، صوت عيلة صغيرة وغريب. مروة قررت تودي لوسي لحد تاني أو حتى تسيبها في الشارع، بس كل ما كانت تخرجها برا البيت تلاقيها مستنياها عند الباب. وفي يوم لما كانت بتجمع حاجاتها علشان تنتقل لبيت جديد لقيت رسالة مكتوب جنب سريرها بخط طفولي: أنا ماشي معاكي حتى لو غيرت البيت. لو عندك قطة في البيت افتكر إنها مش دايما بتكون مجرد قطة، بص في عينيها كويس بس مش أكتر من اللازم.